السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا مزيانين واحوالكم مزيانه، تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. مرحبا بكم عندي في قناة شهيوات منزلية مع ام ريان. استغفر الله العظيم يا ربي. جيت لي ما ندير معكم واحد مسكوته بالجزر. انا معندي معكم بالمقادير. عندي هنا ثلاثة يا ربي كاس ديال السكر ديال سنيده، وعندي هنايا ثلاثة د البيضات، الحجم ديالهم متوسط ما صغارش هما هادوك. وعندي هنا واحد قبيصه ديال الملحة، واحد الرشيشه، وعندي واحد الشاشيه ديال الفاني. دابا غنبدا نطرب معكم. بسم الله بسم الله. انا اخواتي غنستمر هكايا بالتراب حتى نحصل على الخليط ديالي يكون ابيض، عاد نولي نرجع. شوفوا الاخوات ديالي، يعني راه قربت تولي، يعني راه بياضه وتضعف الحجم ديالها، باش هاد المسكوته تجينا شوية خفيفة وتجي زوينة، ماشي شوية تجينا خفيفة. عندي هنا كاس ديال الزيت مع مرش، يعني هانتوما كما كتشوفوا قياس ماشي 100 غرام ما كاملاش. كاس ديال الزيت مع عامر، غندخل بالتدريج. عندي هنا كاس ديال الحليب، انا المول ديالي راني دهنه بالزبده ودرت له الطحين ودايره في الثلاجة. في نفس الوقت راني دايرة عاود هذا جوج معالق ونص ديال بين اللوز والكركاع. بغيتو تضيفوه ضيفوه، ما بغيتوش معليش كيبقى اختياري. والفرن عندي راه شاعل كيسخن. عندي هنايا جوج زلايف على الشيطان الحرامي نديرو على هذا. عندي هنايا جوج كيسان ديال الخيزو مبشوره، غنحيد هذه كتعمر لها خيزو، خلط غير بهاد السباتوله. وعندي هنا جوج كيسان ديال الطحين 100 غرام 100 غرام، كاس ديال العلبة. عندي جوج خمارات ديال 8 غرام، نديرو 8 غرام ولا 7 غرام بحال بحال، يتواجد عندنا كنخدمو به. نضيف شوية د القرفه حيت خيزو كيتواتى معاه القرفه. عندي هنا معلقه صغيرة. انا غنخلط، درت جوج كيسان، راني حاطه واحد نص كاس ديال الطحين احتياط. هاد المسكوته اللي بغى يدير لها الكريمة كيدير لها الكريمة، كيديرها في moule دائري، كديروها ب crème pâtissière و crème chantilly. انا عندي راه غير هكا عادية في moule دائري، زعما اللي عنده ثقبه في الوسط. انا عندي هذا الخليط راه خفيف، نزيد شوية. ندير واحد نص كاس ديال الطحين، مازال عاد نزيد الخل. هاد المسكوته الصراحة الله كتجي غزاله، وهاد الجزر ما كيجيش باين فيها. اللي داقها عندكم الا ما قلتولوش راه فيها الجزر ما غاديش يعرف واش فيها الجزر. الصراحة كتجي غزاله وزوينه. باقا عندي شوية خفيفة، شي شوية وصافي. غنزيدها واحد تمام جوج معالقات وصافي، يعني بحال اللي دات لي 3 الكيسان قل 4، جوج كيسان عامرا والثالث قل 4. ايوا قبلوا علينا خوتي وصافي. مرحبا بكم عندي، واللي ما مشتركش يشترك معنا، مرحبا به، دير اشتراك فضلا ليس امرا، ضغطوا على الجرس باش يبقى يوصلكم ان شاء الله كل جديد ديالي. واللي ما مشتركش يشترك معنا. دابا القوام ديالي هو هذاك، غنزيدها شوية د الخل، زدت معلقه د الخل وافيه. الخل حتى هو كيعطيها خفه باش كتجي معنا خفيفة. ايوا هذا ما كان اخوتي. ودابا اخوتي عندي راه في هذا الاطار اللي عنده هاد الثقبه في الوسط، خلا كما كتلاحظوا معايا. دابا غنديرها في الفران طيب. ايوا خوتي فداكم عارفين كالعادة مسكوته كتبغي تكون النار ديالها مهيله، كنشعلوها عليها غير من تحت حتى تتحمرنا، تنشوفوا الجنيبات ديالها تعمروا، وكنتقبوا هكا بشي عويد ولا بشي قطيب ديال الشوا. لا خرج لنا ناشف راها طابت، لا خرج باقي شوية كنخليوها تكمل طيابها. ايوا حنا رجعنا معكم الاخوات من بعد ما طيبنا مسكوته ديالنا. ها هي تبارك الله، شوفوا كيفاش جات منفوخه ومحمره كما كتشوفوا معايا. غنخليها على الوجه ديالها. راه ما حيدتهاش من ال moule ديالها، خليتها حتى خرجتها بردت شوية واحد ربع ساعة عاد حيدتها. ايوا هذا ما كان. دابا عندنا نبدا ان شاء الله ندهن معكم بال confiture، بال confiture هكا باش نلصقوا لها داك كاوكاو. انا عقلي غير مع اللوز، زعما عندي الهريد اللوز، الله يسلط علينا شي هري ديال اللوز. ندهنوها مزيان باش يلصق لنا هذاك الشيء والمششين. ايوا خوتي كما كتلاحظوا معايا دعمونا ب like وديروا لنا خوتي متابعه، الله يجازيكم بكل خير. وشكرا على الناس اللي كيتابعوني، واللي باقي ما دخلش عندي يدخل عندي مرحبا به. ايوا شاركوا مع اصدقاء ديالكم هاد الوصفة، هاد المسكوته زعما. و ها انت لاله زيدي زيدي ديري. ايوا يا سيدي مع الاصدقاء ديالكم بارطاجيوها، واللي مازال ما اشتركش يشترك معنا. ايوا خوتي هذا ما كان. ايوا عندنا معكم عاد الكراميل، حتى هو كيبقى اختياري، التزيين كيبقى اختياري كالعادة. انا غير بغيت نزيدو كاضافه هكايا. يجي الشكل ديالها زويون وملح. ايوا هذا ما كان اخوتي. ايوا هذا هو الشكل ديالها، شوفوا كيفاش جات تبارك الله زوينة وغزاله وفنه. ايوا هذا ما كان. ايوا خوتي وخواتاتي المتتبعات ديالي، دابا غنقسم معاكم باش تشوفوا الشكل ديالها كيفاش جات من الداخل. ها نتوما الشكل ديالها، شوفوا كيفاش جات زوينة وغزاله ومفشفشه ومفخفخه ورطبه كما كتشوفوا معايا. ها نتوما ها شوفوا كي دايرة زوينة تبارك الله ما شاء الله، كتجي غزاله وفنه وتستاهل ان شاء الله الفم ديالكم. ايوا هذا ما كان اخوتي، والسلام عليكم حتى الفيديو واحد اخر ان شاء الله.